قبل التصوير احنا قاعدين ما ادري شنو هالسوالف، فحمديت ما عليه، انت تضحك وانا اضحك، لان ما ادري يمكن فكست بارد اكل. قلت بعد لازم، يعني لازم اطرقها. قلت لها: حمديه؟ قالت: ها. قلت والله قلت لان بعد قفلت، هم راح يشيلوه، يرحلوا بالغاريه، ما يرحلوا لي هذا الدجاج. قلت لها: وين؟ قالت: ها. قلت لها: بشرفك تمدين يدك على هذا الفخذ، يعني اكلي منه. قالت: يا ما هي ما تاكل، خطيه ما تاكل، سوداء عليه، مصمصمه، يعني على لفه ما جبن تظل يومين. اتصور انا وين اذا ماكو طعام ووقود انتهي. فبدينا التصوير، بدينا التصوير، فاكو واحد يقرا لها ال voice over، يعني حتى تقرا. انا فصلت الفيشه مالت، فصلتها، فصلت الفيشه، قمت ما اشوف، ما اركز. يعني يخابروني يقولوا صارت عندك حاله وفاه، اقول لهم انا لله وانا اليه راجعون. اكل، انتهيت، متت متت من الهاي. هي ما راحت على هذا الفخذ اللي قلت لها عليه، خطيه ما اكلته. شوف قد طيبه، راحت على غير فخذ، وانا اقضمه للفخذ، قضمته قضمته كالاسد هذا، شلون هذا مال انه ليس تمساحا عادين. قضمته للفخذ، قضمته، صمته. هنا استقريت، نزلت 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 معدتي بروتين طعام، الوضعية حجي تمام. تمن على مدري شنو، على خيار، على هاي. سويت بحيث قلت خلا هذا افعل الشارنجان، افعل خمس وياه افتح، لان كل شيء يصير. قلت بس راح يرحلوا هالمرة الفلبين. فالمشهد بي take two، بي زوايا. يعني شنو الزوايا؟ يعني مثلا مو يصوروا بلقطة عامه، ورا يصوروه، مثلا يصورون close، ورا يصوروه medium، هم اربع ممثلين، يعني الكاميرا تندار الكاميرات، يعني كل ساعة ينعاد نفس الفعل. اي.